المي ينشرب بهاي الماسورة القصبة، لو هو مي ينشرب ينفتح قبل نهائيا؟ شنو الوضع؟ يعني ليش احنا ليس كولا وليس بغداد، قز القرط مي هيك اوردة وشرايين ومي، ليش تحط له التاي ليش؟ شنو انه كام شو يفتر بي؟ شنو هو بابا؟ شوف، اي تكنولوجيا تحديث ماكو نهائيا. واخر التيج ماكو، واخري ماكو اي تكنولوجيا بالموضوع. من تحط جسمه ليش تظل تشفط؟ هو ما بي غازات، ترى المي ما بي غازات، يخلو من الغازات، فانت ليش يعني تقدر تشربه شفطه واحده، يعني ما يأذيك. ما اعرف، جاب الكاسه، جاب البطل، جاب هاي الماسوره، حاطه، شنو انت اخلص من مالت ال ice coffee تطلع للتنوب بطل. يعني شو احذر، ايش وقت تتخرج واموت اني، لان ماكو وضعيتكم نهائيا. منكم لله و bye bye.